قول قول اه يو ايه انت عامل ايه؟ كله تمام كله تمام كله تمام. ايه الاخبار؟ كله اه ايك ازيك يا باشا؟ اسمك ايه؟ اسعاد. ده صغير ده ولا كبير؟ ده صغير. صباح الفل. عندك تلج؟ عندي تلج. عندك ايس؟ عايز ايس. ايوه ادينا ادينا واحدتين يمينة. اه ليت اوكي اوكي كله ده خرشو خرشو هناكل. هاي بريفيت دوبرا يا بوترا دوبرا يا بوترا دوبرا يا بوترا دوبرا يا بوترا حمادة يا بوترا. ايه فين فينو مشي دوبرا يا بوترا دوبرا يا بوترا خافوا قولوا ده جامد. اروح اكل واكل اهو الاكل. ازيك يا شيف؟ صباح الجمال. صباح الفل يا شيف. صباح الفل. الله انا جعان. هناكل يا شيف؟ ياكلوه. فين الزبادي يا شيف؟ ديه. هو ده فين الزبادي الحلو؟ الزبادي اهو الحلو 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 ده الحلو. والوحش؟ لا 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 مفيش وحش. ماشي حبيبي يا شيف هروح اجيب لي طبق واحد. بريفيت دوبرا يا بوترا دوبرا يا بوترا حماده يا بوترا حماده يمين يا عم انا جعان. دوبرا يا بوترا دوبرا اوترا انا جعان جعان. الاكل هيخلص. بص هيخلصوا البيض اهو بيض لقينا بيض. طب بيضه ليا وبيضه لما نلف فليكس. ازيك يا شيف؟ صباح الفل عليك يا شيف. شيف اما اقول لك عايزين ناكل حاجه حلوه. اه انا بعمل كده عشان ما تتكسرش ما تجريش. ده الستايل ده تكسرها من تحت عشان ما تجريش. دي جري ادوارد. ايه ده منبار ده ولا اي حاجه؟ المهم ناكل. مين ده؟ ده بيض بيض ما تخافش كله سليم. اه يا شيف ثواني ثواني عامل ايه؟ اسمك ايه؟ سعيد. ايش تعليك يا سعيد؟ عندكم ايه؟ اه ناكل ايه؟ الله الله. اه ده يا شيخ اسمها ايه؟ مصيدة البطاطا؟ هو ايه ده؟ دي جبنة دي يا شيخ؟ جبنة دي ولا ايه؟ لا دي بطاطس. بطاطس؟ وبيضة؟ وماله يا اخويا؟ وماله؟ مش عيب. انت اللي فنان، تعالى فنان. بيقول لي فنان. ايه؟ صباح الفل. ايه انت عامل ايه؟ كله تمام. كله تمام؟ كله تمام. ايه الاخبار؟ كله انا اسف. ازيك؟ ازيك يا باشا؟ اسمك ايه؟ اسعاد. ده صغير ده ولا كبير؟ ده صغير. الله ده حلو قوي. حلو. هو فين الاكل؟ الاكل جوه في المطعم. لا انا عايز اكل هنا. تعال اكل بيره. ايه اكل؟ لا ما اشربش بيره. كل بيره. لا ايه بربو دانك ليه؟ ما عشان الستايل. الستايل ده انت جامد قوي. بريفيت بريفيت دوبرا اوترا دوبرا اوترا كاكتي فيا زبوت كاكتي فيا زبوت. ايه شتو اكسي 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 ازيك؟ ازيك؟ انت حلو قوي انت جميل. الله هاي ازيك يا باي باي؟ ازيك؟ الحمد لله. الله مين ده؟ سلم عليه. اسمك ايه؟ عامل ايه؟ اسمك الله اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ احمد. الله ايه مالك؟ حط ايدك هنا. احط ايدي. اه دي صفاره؟ ايه صفاره صفر صفر مش عارف صفر انت كده؟ صفر مش راضي يعملها انت كده؟ جون جون جبت جون. هو انت حكم ولا ايه؟ انت حكم. انت حكم ولا ايه؟ جميله والله. قول. رايح فين كده؟ امشي عم اروح شغلي. ماشي وانا كمان هروح شغلي. مين ده؟ اقوى باركان اقوى منها. انا اقوى منها. الله ازيك؟ الله ده جامد قوي ده. الله اسمك يوسف.
نور يا عسل حبيبي. انت بتعمل ايه ده مساج؟ اه مساج. اعمل لي مساج انا. نعمل لك مساج. الله. خد تعالى. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ هتقول لي اسمك ايه وانا مش هتقول لي اسمك ايه؟ تعال اقول لك على حاجه ما تخافش. اسمك ايه؟ عندك كم سنه؟ عندك كم سنه؟ 5. هات حضن. هات ايديك. هات ايد. لا امسك ايديا دي. امسك ايديا دي. امسك ايديا التانيه. يلا نط. قول اه. قول اه يا. هتقول اه يعني هتقول اه. ازيك؟ عامل ايه؟ انت عامل ايه؟ حلوه النضاره دي، جيبها بكام؟ قول اه. اسمك ايه؟ احمد. حط ايدك هنا. حط ايدك هنا. حاسس بايه؟ ايه؟ انا عيان، عندي صداع. اشرب ايه؟ شاي. شاي؟ اه. طب انا اروح اشرب شاي واجيلك. سلام. مين ده؟ ازيك؟ تمام. مستر طارق. اخبارك؟ سلم عليا. وي ما بتسلمش على دباديب ولا ايه؟ قول هي فين الفانيلا بتاعتي؟ الفانيلا بتاعتي فين؟ هي موجوده. انا بدور على بلعات. فين يا بلعه؟ مفيش خالص. في صلاصير؟ لا مفيش. يا عيني. مساء الخير. صباح الفل. رجاله منوره. ازيك؟ ازيك؟ عامل ايه؟ عندك حاجه تتشرب؟ عندي كل حاجه. اسمك ايه؟ مصطفى. عليك مصطفى ولا محمد؟ لا ينفع كده؟ وانت اسمك ايه؟ محمد. يسطى عليك. والراجل ده هي ايه دي؟ دي جامده قوي. ايه يا لولو في ايه؟ في ايه؟ حاسب طراوه. طراوه؟ ده ايه ده؟ كوبايات؟ كوبايات دي تعمل بيها ايه؟ طب ما تشربنا حاجه. سيفن. اب او ام؟ ايه اب او ام دي؟ سوري سيفن. لا مش سيفن اب. لا مش كده. امال ازاي؟ كده. هاكل. هات اي حاجه اللي نفسك فيه هاته، بس حاجه حرام. لا كله ولا حرام. هات لنا خمر. لا يا جدع انت ما تشربش. جدع يا اسطى لازم افوق كده عشان اركز كده مع الناس واركز مع الدباديب. احنا جامدين قوي. الله عليك. الله عليك يا صاحبي. قول الله عليك. لا جامد جامد. وريني كده ذوقها الاول. لا شغاله شغاله. انت اسمك ايه؟ فاري. هاي ريفيت. دوبرا يا اوترا. دوبرا يا اوترا. عارف اوترا ولا عارف دوبرا؟ خد تعالى. اسمك ايه؟